الثاني من الجامع الصحيح للإمام الهمام محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى. الحمد لله العليم الحكيم باعث الرسل هادين إلى طريقه المستقيم سيدنا محمد وآله وصحبه الغر الميامين ومن استنى بسننهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأوثق العرى كلمة التقوى، وخير الملل ملة إبراهيم عليه السلام، في رواية وكل ضلالة في النار. قال الإمام عبد الله بن المبارك رحمه الله تعالى: الإسناد من الدين، ولولا الإسناد لقال من شاء ما شاء. وقيل للإمام يحيى بن معين رحمه الله تعالى في مرض موته: ماذا تشتهي؟ قال: بيت خال وإسناد عال، وخالي أحد الطلاب قارئا وجميع زملائي سامعين. حدثنا وأجازنا إجازة صحيحة، ونكون على حذر كامل من الشرك والبدعة والخرافات والتقاليد الجاهلية. نسأل الله تعالى وهو ربنا أن يوفقنا أجمعين. شيخنا المبجل، أستاذنا المكرم، المحدث الجليل، بحر العلوم والأسانيد، جامع المعقولات والمنقولات، العلامة الحافظ محمد شعيب بن المطرء مصطفى بن الشيخ ضمير الدين مجازي الجنجوهي، حفظه الله تعالى ورعاه. قال: حدثنا وأجازنا الشيخان الهمامان، الشيخ عبد القيوم والشيخ عبد العزيز رحمهما الله تعالى رحمة واسعة، وهما يرويان عن شيخهما شيخ العرب والعجم السيد حسين أحمد المدني، وهو يروي عن شيخ الهند محمود حسن الدوبندي عن الشيخ قاسم العلوم والخيرات حجة الإسلام قاسم النانوتوي، والشيخ الإمام الرباني رشيد أحمد الجنجوهي، كلاهما عن الشيخ عبد الغني المجددي الدهلوي عن الشيخ الشاه محمد إسحاق الدهكزي الأسانيد ومسند الهند، الشيخ الشاه ولي الله المحدث الدهلوي. قال: أخبرنا الشيخ أبو طاهر الدين محمد بن أحمد بن محمد الرملي عن الشيخ شيخ الإسلام زين الدين زكريا بن الشيخ زين الدين إبراهيم بن أحمد التنوخي عن الشيخ أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجاري عن الشيخ سراج الدين الحسين بن المبارك الزبيدي عن الشيخ أبي الوقت عبد الأول بن عيسى بن شعيب السجزي الهروي عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن
بن مظفر الداودي عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن الشيخ راوي الكتاب أبي عبد الله محمد بن يوسف بن مطر بن صالح الفربري عن صاحب الكتاب أمير المؤمنين في الحديث الحافظ الحجة الإمام القدوة أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي اليماني البخاري تغمدهم الله بالرحمة وجزاهم عنا وعن جميع الأمة. اللهم انفعنا بعلومه وعلومهم ومتعنا بفيوضه وفيوضهم إلى يوم الدين. آمين يا رب العالمين.